تعالوا نسوي اليوم جبنة بيتية. امشي معي. هاي المقادير، حطوا بوز، كتير بسيطة وحلوة. هاي تأخذ حليب كامل الدسم، مهم يكون كامل الدسم، حليب بقر كامل الدسم، تحط بطنجرة، تحط الطنجرة هاي عندك حالتين، يا اما عالي وبضلك ضلك حاطط راسك فوقيها تشوف امتى بغلي. مرتي بتحب تحط واطي وتقعد تتمشى حوالين البيت تشوف شو في اشياء تانية تقدر تسويها. اول ما يجي موضوع الغليان هنا بتحركه شوية، بلش شوي شوي تضيف يا اما خل يا اما ليمون لحتى تشوف الجبنة بتبلش تكبتل، هيك الحليب بتحول من حليب لكبتولات. شايفهم هون هيك، تفصل المية عن الجبنة، بتضلك تحرك شوي شوي، مش مضطر تضيف كمان. بتجيب هون الكفكير بتبلش تنزله. احنا هون حطينا ورقة عادية تاول يعني، تقدر تجيب قماش، تقدر تجيب اللي بدك اياه، وفي مصفاية تحتها، وطبعا صحن مشان يمسك المية اللي بتنزل. ما راح نحطه كله، راح نستعمله هون نص نص، جزء منه نعمل الجبنة مشان ناكلها، بتحط فيه شوية ملح، زيد الملح قد ما انت بتحتاج. بتشوف هون مرتي قاعدة بتسهمد فيه لحتى يصير مستوي. وبقية الجبنة راح تحطه بكيس، لأنه راح تستعمل الجبنة هاي تحشي فيها يا إما كعكات اسمه جبنة، يا إما مناقيش جبنة، يعني أي إشي بدك تحط عليها الجبنة هذا. طبعا في أشياء كتير تانية تقدر تسويها بهاي الجبنة هاي، بس واحد أو اثنين من الشغلات. في ناس بحب يمسكها يسوي منها موزاريلا وشغلات هيك، طبعا في أساليب تانية للموضوع، بس شايف نحن هون تنزل الجبنة جاهزة، بتبلش تحطها على المناقيش وعلى طبات الجبنة. في ناس بحب يحط عليها بابريكا واشياء تانية، بس احنا بنحبها زي ما هي بسيطة. وتمسكها التانية هذيك بتقلبها، بتقيم الورق عنها، هيها جبنة جاهزة. في ناس بحب يدخنها، في ناس بحب يمسكها يحطها بالخلاط ويسويها مشان يقدر يستعملها للسبريد. كله ممتاز، وصحتين يا شباب.